واقعا شبیه معجزه است. آیه و سوره بپرسید. سوره نحل آیه 7. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه. آية 2 سيرة الأنعام. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تبترون. ما شاء الله. آیه 98 سوره کهف. فقال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله. رسالة جان آقا یه لحظه وایسین آقا تون میخوایم بریم. بسم الله اینم قرآن. بسم الله الرحمن فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله. بسم الله الرحمن وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. بسم الله الرحمن قل لا أملك قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. بسم الله الرحمن قال علمها عند ربي في كتاب ولا لا يضل ربي ولا ينسى. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين. بس دیگه.